والشاعر ياقوت يقول للشاعر جهده في اختراعه، وادعوا لابو فيصل بغفران يوم اسمع الصوت الاذاعة، فالزيت متولع وطربان قبل الفجر ظني بساعة. انظم وهني الشيخ سلطان من نفط وهني الجماعة، الشيوخ وشعوب وجيران وبعض الكفر يحمي الوداعه، ما يخون لو تركيه عدوان، والسيف ليبيد الصناعة، يداري مقاول وربان، يا ساتي سمع وطاعة، شيخ خطب ووفاء بالايمان، وسلام ماجوب الجماعة، من الوفاء منهم السمحان، جندي وزاد الصاع ساعة، من فضل رب العرش سبحان، يا دختر جروح الشناعة، يا عالم عن صورة الجان، نسل ذي حاجة الشجاعة، تاريخ لك في وقت لمحان، باب الكرم حاتر ذاعه، ونقلط اليمنى بالاسمان، ونسل الاسد بدر اتباعه، ونسبق قدامه صعيبان، سلك الى من لا شراعه، طابور عن صفات الاسوان، خليجنا زاد ارتفاعه، ترى الرجل والبدر فرحان، جات من عم انتفاعه، فلو عدن لخور فكان، لاهل البناء واهل الزراعة، كلبه ودبه ومدحه الى الخان، حشا ولا ننسى الرباعه، شرق وغرب ديحه وجيزان، ومذيعنا وصف اجتماعه، اللي يرفع صوت اهل الشان، مني صلاة الله براعه، على النبي الطاهر العدنان، والسلام عليكم.